السلام عليكم، مساء النور والسرور، تحية الجزائر يا خوتي، عربية مسلمة، دولة المجاهدين والثوار. اليوم نهضروا شوية على ال clochard تاع الطليان هذاك بولحية مورا طهاري هذاك ولا طهري ولا ما على باليش، المخلوع في باري، يجي باري ما يصور قدام la tour Eiffel في la Trocadéro. على كل حال خلعاتو la tour Eiffel، وحنا باري هذه حاشاكم رانا نبولو فيها، هذيك la tour Eiffel نروحو غير نشربو قهوة ونبولو فيها ونجو مروحين. اللي راهو مخلوع بها ويدير ال live في la tour Eiffel. حسبنا الله ونعم الوكيل، clochard تاع الطليان، حسبنا الله ونعم الوكيل. وزاد يا راهو داير ال live ويطلب السماح من عند الدرك الوطني ومن عند الشرطة الوطنية الجزائرية العربية الجزائرية، الدرك الوطني العربي الجزائري يطلب السماح من عنده. وراكم شفتوا، ممكن شفتوا ال live تاعو هذا اللي داروا، ويطلب السماح من عند الدرك لأنه عارف باللي لحقوا السطر، لحقوا الضر. وحنا على بالنا وفي العلم تاعنا بلي هذا بولحية تاع الطليان، ال clochard تاع الطليان، اللي نهار طول هو يكفر على ربي ويسب في الناس في الشعب الجزائري. وشفناه كي يدير ال live يمشي ويشوف منا ومنا ويتختن كالثعبان، خايف خايف من خياله. فهمت سي مراد؟ حنا عطينا لك عهد يا سي مراد، عطينا لك عهد بني نهبطوك البلاد، تهبط البلاد بإذن الله عن قريب، وهذا عهد أمام الله، غير تهبط البلاد ونقعدوك على قرعة، نقعدوك على قرعة بإذن الله، تتسب سيادك العرب يا واحد الطحان، يا مذلول، يا الشكام تاع المخزن الصهيوني، يا الشكام. شوفوا est-ce que المخزن الصهيوني يسلكك من الحالة هذه ولا ما يسلككش. نشوفوا الزواف هذو بني طحاني كما تا طحان يا رخيص، نشوفوا est-ce que يسلكوك ولا ما يسلكوكش. والله تسلكها غالية، تطلب السماح من عند الشرطة ولا من عند les généraux ولا من عند الدرك الوطني ولا من عند الحارس البلدي، ولا ما يهمناش، احنا ما نعرفوش السماح ولاش السماح ولاش. تعديت حدودك سينتهي وجودك بإذن الله عن قريب وتهبط البلاد، وهذا وعد مني من عند عمو زكينكا، وعد مني تهبط البلاد وتخلصها غالية ونقعدوك على قرعة كيما نحبو حنا، كيما نشتيو حنا، كيما نشتيو. ما تحشمش ها الشكام، ها الشكام لحق الصبابة تاع المخزن الصهيوني، نهار طول تنبح كالكلب وتمشي وخايف من خيالك، ها وليت تطلب السماح من عند الدرك الوطني ومن عند الشرطة، وليت تعرف السماح وتطلب السماح وهذيك، ها تحشمش ما تستحيش، ها clochard وتروح تصور في la tour Eiffel. خلعتك la tour Eiffel ولا Trocadéro خلعتك 30 سنة وصورت فيها مرة واحدة ودرت فيها live مرة واحدة، 30 سنة هنا في باري، quartier هذاك la Trocadéro c'est mon quartier، c'est mon quartier، وما خلعتنيش خلعتك. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا واحد الرخيص، يا واحد الرخيص الديوثي، يا واحد الديوثي، ما تستحيش من الله. تا راك ملعون، تا ديوثي ملعون، ما تسلك لا في الدنيا لا في الآخرة عند الله سبحانه عز وجل على الفتنة اللي راك ديرها. كنت جيت راجل وتحسم على أصلك كون كيما راني ندير. أعوذ بالله من كلمة أنا وقت الصلاة تروح تصليه في الجامع وما ديرش الفتنة وما نعرفش الفتنة. حسبنا الله ونعم الوكيل. واحد رخيص يا clochard تاع الطليان، هم يجيبونا في الأخبار، متهني يجيبونا في الأخبار تاعك يا البولحية يا الرخيص، راني عليك تا يا مراد طهاري ولا ما على باليش اسمك ديوثي. حشومة نهضر على اسمك في فمي، نجبد اسمك في فمي حشومة، بغيت نلقيها حاشا السامعين. يا واحد الرخيص يا clochard، تسبت سيادك هذوك، سيادك الجزائريين هذو، سيادك هذوك يبولوا عليك، يحكموك يبولوا عليك برك، ما يضربوك ما يديروا لك والو، غير يبولوا عليك برك، يرخصوك رخص تاع الصح ثاني. فهمت يا الرخيص يا الديوثي يا الطحان. السلام عليكم، تحية الجزائر والشعب الجزائري العربي الأصيل. سلام.